السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. بصوا، انا عملت الفراخ البروستد في البيت، كانت تحفه. او الكنتاكي عملتها كانت تحفه جدا، والفراخ ما كانتش فيها دم ولا كانت مش مستويه، كانت فظيعه. بصوا، كانت قريبه جدا جدا. عارفين الفراخ الكوكي اللي احنا بنجيبها دي؟ كانت احلى منها كمان بمراحل، وكمان ريحتها كانت تحفه. يلا بينا نبتدي الفيديو، وهقول لكم على الاسهل وابسط طريقه تعملوه بيها. تمام؟ لايك للفيديو، اشتراك للقناه. احب بس في الاول ادعي بالرحمه لماما، ربنا يرحمها يا رب ان شاء الله، ويرحم كل موتى المسلمين جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. يلا بينا على الفيديو. قبل قبل اي حاجه احب بس اقولك، لو هتعملي فراخ بروستد في البيت او كنتاكي، لازم تجيبي الفراخ قبليها بيومين مثلا وتحطيها في الفريزر، علشان خاطر التلج بيطر الانسجه بتاعت الفراخ، فبيخليها تطلع معاكي مع التسويه الصح، هيخليها تطلع معاكي مستويه وجميله. بصوا بقى، عشان ما اطولش عليكم، انا اعتمدت هنا في البهارات بتاعتي والتوابل على الماجي والمرقه الفوريه. ما استخدمتش ملح خالص، انا استخدمت الملح اللي هو المبهر او المرقه الفوريه دي، بتدي طعم حلو جدا. وكمان مكعبات الماجي بتدي يعني تيست حلو كمان، لان بيبقى فيها مكسبات ومعززات طعم، فبتديني نكهه حلوه. اللي معايا دي بقى، دي بودره خردل. بودره الخردل دي يا جماعه بتيجي من عند العطار، بتبقى عباره عن حبوب صغيره كده، احنا بنطحنها في البيت. لو انت مش هتعرفي تجيبي الخردل دي او حبوب الخردل دي، ممكن تستخدمي بدلها المستردة. كمان معايا بصل بودر، توم بودر، زنجبيل. الزنجبيل مهم جدا، مش هنقدر ان احنا نستغنى عنه. انا بس حبيت اوريكم انا استخدمت ايه. استخدمت مرقه فوريه كنور. تمام؟ هي دي بس كل المكونات اللي احنا هنستخدمها، ولا هنحط زعتر ولا هنحط حبهان ولا روزميري ولا اي حاجه من الحاجات دي. تمام؟ هنفضي بقى كل المواد الجافه دي معانا على بعض، وهنطحن هنفركهم بايدينا كده. على فكره كمان ممكن تستخدمي اي نوع من انواع المكعبات اللي هي دي، يعني ممكن تستخدمي مثلا بنكهه اللحوم، بنكهه الفراخ. المهم ان احنا عايزين يعني دي المكعبات دي، لان زي ما قلت لك بيبقى فيها معززات او مكسبات للطعم، بتدينا يعني الى حد ما او الى حد كبير جدا الطعم اللي احنا بنشوفه بره او بناكله بره. تمام؟ هنفضي كل المكونات دي في طبق كده معانا او في بوله. انا مش هستخدم لبن، فرضا مش متوفر عندي لبن، انا مش هستخدم لا لبن ولا زبادي، وهتطلع معايا طريه جدا وجميله. انا هضيف ميه عاديه جدا اهي. هنحط على المكونات دي لتر ميه. الحبوب اللي معايا سوري او البهارات اللي معايا، انا هستخدم منها معلقه كبيره لكل حاجه. يعني مثلا الخردل معلقه كبيره، معلقه هرميه مليانه. التوم البودر معلقه بس مش مليانه قوي، فاهميني؟ فاحنا انا هكتب لكم كل المقادير في صندوق الوصف ان شاء الله، عشان لو حبيتوا ترجعوا لها. هنقلب كويس جدا. هنا انا ضفت معلقه بابريكا في الميه، عشان في فنجان كده، ودوبتها بشويه ميه. قلت عشان خاطر ايه؟ لو حطيتها على الميه هتكتل ومش هتبقى ظريفه معايا. ممكن تحطي بابريكا وممكن ما تحطيش، عادي يعني. هي مش لو مش موجوده مش هتاثر معانا في الوصفه. تمام؟ هنا بقى انا فضيت ما تستغربوش من الخطوه دي، بس دي هتضمن لك ان الفراخ كلها هتبقى ممزوجه جدا في التوابل بتاعتها، والميه دي هتبقى كلها متغطيه. هتضمني ان الفراخ بتاعتك تطلع طعمها كلها بره وجوه متنكهه بكل الحاجات اللي احنا حاطيناها. في كيس كبير نضيف، استخدمته لاول مره. هنحط فيه كل الفراخ بتاعتنا وعليها التتبيله، وهنقفلها وهنبيتها ليله كامله في التلاجة. مش هقولك ساعتين ولا 3، لا، ليله كامله، علشان خاطر تاخد تيست حلو. هنا انا ضفت الدقيق وكان عليه معلقه نشا. لو انت ما عندكيش نشا ممكن نضيف كمان يعني حوالي تلت كوبايه او نص كوبايه دقيق ذره اصفر. هيعزز معانا القرمشه ويخلي القرمشه عاليه جدا، ومش هيخليها تشرب معايا زيت. طبعا انا هنا مضاعفه الكميه، لان انا كان عندي عملت فرختين، وعايزه اقولك ان الفرخه كنت عاملاها على 10 قطع. ليه هتقولي على 10 قطع؟ علشان اقولك ان انا عايزه اضمن ان هي تكون مستويه من جوه، مفيش فيها دم، ما تبقاش بتشد، لا بالعكس، كانت تحفه جدا وكانت جميله. حطيت نص معلقه صغيره بيكنج باودر، وقلبت كويس جدا. وكل التوابل اللي احنا حطيناها في الفراخ واحنا بنتبلها، برضو هنحطها معانا في الدقيق بتاع الكفر اللي احنا هنعمله، الكفر الخارجي بتاع الفراخ.
ممكن يضيف بابريكا برضو زي ما قلت لك، وممكن ما تضيفيش عادي برضو. انا حطيت هنا حوالي نص معلقه صغيره او ربع معلقه كبيره، وفلفل اسمر، وكمان توم باودر وبصل باودر اهو، وبصل باودر، ودي معلقه صغيره زنجبيل او جنزبيل، ونص معلقه صغيره خردل. وقلبت كل ده مع بعضه، وهجيب بقى الفراخ بتاعتي من التلاجة هصفيها من الميه. انا هنا ما استخدمتش اللبن، وكون ان انا ما استخدمتش لبن فده بالنسبه لي عادي جدا، ما اثرش معايا في الطعم، ولا اثر معايا في طراوه الفراخ، كانت طريه جدا وحلوه. طبعا الفراخ زي ما قلت لكم هنعملها في حاجه غويطه، انا ما كانش عندي طاسه غويطه فاستخدمت حله استانلس، وفضيت فيها زيت يستخدم لاول مره، يعني الزيت ما يكونش يستخدم قبل كده. تمام. هي بتحتاج كميه زيت كبيره لان لازم تكون متغطسه في الزيت. ونصيحة مهمة جدا، لازم يا جماعة لما ننزل الفراخ عشان خاطر نسويها ما يكونش الزيت لدرجة الغليان، لان الزيت لو ضفناه في درجة الغليان هيحرق الكفر من بره، وهتحس ان هي مستوية من بره بس هي من جوه مش هتكون مستوية خالص وتبقى مش ظريفة. انا هنا حطيت الفراخ بتاعتي وضغطت عليها جامد جدا بايديا كده زي ما انتم شايفين، بحيث ان انا ايه يعني تبقى ممزوجه كويس قوي في الدقيق والحاجات اللي احنا عملناها مع بعض. والميه اللي احنا كنا متبلينها فيها هننزلها فيها يعني على خفيف كده، ونرجع نرجعها تاني. تمام اهو. وهرجع تاني برضو اضغط عليها بايديا كويس جدا علشان خاطر اضمن ان هي تعمل لي التعرجات الخارجيه دي تبقى نفس الشكل اللي بره اللي بتتباع بره. وعايزه اقول لك ان هتفرحي الولاد وهتبسطيهم جدا جدا لو عملت لهم الحاجه دي في البيت. بصوا هي ابتدت التعرجات تظهر معايا اهو، بس انا حبيت ان انا احطها تاني لان ايه حاسه انها خفيفه شويه. بصوا ابتدت تبقى متعرجه كده زي اللي احنا ايه بنجيبها من بره. فانا هضغط عليها بايديا مره واتنين. كل الفراخ اللي معايا هعملها بنفس الطريقه، تضغطي كويس قوي بايديكي وتنفضيها كده وتروحي حطاها تاني في الميه اللي احنا ايه كنا متبلين فيها اهي. بصوا هنزل بقى على الزيت. احنا زي ما قلنا احنا الزيت مش واصل لدرجه الغليان، هي زيت يا دوبك الزيت بس تحس ان هو سخن، بس سخن سخن يعني مش سخن دافي، سخن مش انتوا فاهميني انا اقصد ايه. انا ما عنديش ترمومتر كنت وريتكم بس هو ما كانش معايا واصل لدرجه الغليان. انا يا دوبك بس حسيت ان هو سخن كده، نزلت بالفراخ بتاعتي وابتديت اغطيها، وكمان ما خليتش الغطا قافل على الحله قوي، انا بس خليت الغطا موارب شويه علشان خاطر ادي فرصه للفراخ ان ايه ما يحصلش بخار ميه بقى في الحله وكده وتحصل طرطشه ومشاكل. تمام. مش هاجي ناحيتها وهقلبها الا لما احس ان هي خدت طبقه من تحت ومسكت نفسها. انا عملت الكميه كلها عشان ما اطولش عليكم الفيديو. بصوا شكلها عامل ازاي، شكلها كان وهم والله، وكان طعمها تحفه جدا. جربوها ان شاء الله هتحبوها وهتبسطوا الولاد. ده كان فيديو النهارده، اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب للقناه. بحبكم جدا جدا في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.